رباه عفوك إني للنور سلام، الصلاة والسلام على رسول الله. جميع مشتركين نرحب بكم ونقول لكم شرفتوني في القناة، واللي من زمان اشترك لكم ديروا ابوني للقناة واشتركوا. اليوم جبت لكم فيديو خاص بثلاث خطوات أساسية سهلة ناجحة وفعالة 100% للتخلص من السعال الحاد وألم الحلق للأطفال، خاصة السعال في الليل. أول طريقة سهلة: تحكمي ملعقة كبيرة زيت زيتون، زيد لها ملعقة صغيرة سكر عادي، تسخنيهم وتدفيهم شوية وتمدي للطفل المريض يشرب. وزيت زيتون مضاد التهاب ومهدئ للحلق. الطريقة الثانية تعتمد على المشروبات الدافئة: الشاي الأخضر وشراب اليانسون. الشاي الأخضر يساعد في علاج السعال ومهدئ الأعصاب، يخلي وليدك يرقد في الليل بدون انزعاج. واليانسون ولا زيت البسباس مفيد للاضطرابات التنفسية، الكحة والزكام، ويخفف السعال. الطريقة الثالثة: إضافة العسل للمشروبات. كما على بالنا العسل مضاد للجراثيم، يقوي مناعة الطفل ويعزز قدرة الطفل على النوم. مع ملاحظة حبيبتي أنه الطفل أقل من سنة ما لازمش تمديله العسل لأنه يسبب له تسمم غذائي، أما الطفل أكثر من سنة فيمكن تمديله العسل، وذلك عن طريق إما ملعقة كبيرة عسل في كاس ماء، أو ملعقة كبيرة عسل في كاس شاي أخضر، أو في عصير ليمون من مرة إلى مرتين في اليوم. أهم نصائح مدهم لك: أولا إسناد الطفل الصغير على الوسادة. كما على بالنا أطفال صغار أقل من سنة ما يوسدوش، ألوغ كي يمرض لك وليدك أقل من سنة لازم توسديه باش تنقص له السعلة وما يتخنقش. ثانيا التهوية الجيدة للغرفة وتنظيفها، لأنه الغبار المنتشر في الغرفة راح يزيد من السعال بزاف. ثالثا خف حركة الطفل المريض. ينصح الأطباء أن الطفل كي يمرض لك بالحمى والسعال ما لازمش تخليه بوجي بزاف وتنقصي له السهرة، لأنه المريض تكون مناعة تاعو ناقصة ولازم له راحة باش يبرى بالخف. وكذلك الحفاظ على درجة حرارة معتدلة في الغرفة، وما لازمش نقول أجهزة التدفئة. وفي الأخير لازم تاخذ الطفل عند الطبيب إذا شتي عنده صعوبة في التنفس بشكل طبيعي، إذا ارتفعت درجة حرارة أكثر من 40 درجة مئوية، إذا تغير لون الشفاه والوجه عند السعال. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش حبيبتي جام وابوني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.